يا مساء الفل والياسمين، يا أهلا وسهلا ومرحبا بكم اليوم في قناة لمسات نويلا. اليوم جيتكم بجولة في محلات الأواني. على بالي ما كانش فينا اللي ما تحبش الأواني المنزلية. هي أواني tendance، الله يبارك ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. أسعار، كاين أسعار، الله يبارك خيالية، وكاين أسعار شو نقول لكم الله يبارك روعة روعة. يعني تقدري تشري بالحاجة كيما هذه، هاكم قاعدين تشوفوا في الاسعار. حاولت اني نقرب لكم الاسعار بالقدر المستطاع. Voilà، مانيش عارفه الا كانت تظهر لكم ولا لا. لا كاين هادوك الاولين راهم ب20,000، واللي وراها راهي 35,000. هنا هادو les corbeilles تاع الخبز ولا كرواسون ولا ça dépend واش تحبوا تحطوا فيهم. هنا رحت لكم في ال côté تاع les services. Les services على بالي دوك الجمعة رمضان المبارك، تحبوا كامل تبدلوا la table تاعكم ولا تجيبوا بحاجة جديدة. شوفوا هذا ال service هايل هايل ما شاء الله. كامل les services اللي صورتهم لكم عجبوني كامل، يعني كانوا في القمه. هاد المحلات كانت مبينها تاع la surprise، لا plutôt مش la surprise، هذه محلات الاف، اللي راهي في ال Quatre Chemins في troisième étage. تلقاو عندهم هذا. شوفوا هاد ال service à table دالي عقلي البنات، vraiment يعني صراحة كي classe. الشكل تاعو جاي مختلف مختلف، يعني روعة روعة، رغم يعني ما نشتيش تاع الورد والاخر، ولكن جا هايل البنات. هنا تاني كنت نحوس على الطاجين في ال doré، لقيت غير الغطا، ما لقيتش الطاجين كامل. حبيت ندير واحد لرمضان ان شاء الله، قداه وانا قلبي عليهم. في ال côté هذا عندنا هنايا هاد البلارات، الوحدة دير ب50,000، تجي الراس تاعها تاع غزالة. وتحتهم هنايا كاين هاد تاع الخل، يعني تاع هادو هنا لقيتهم رخاص عندهم، مش رخاص يعني هو المبلغ هو الله يبارك 500,000، ولكن مش كيما راني نشوفهم في المحلات أخرى ب700 وهكا بداو يطيحوا. هنا هادو تاني مت عليهم، كاين في ال blanc وال noir، هايلة البنات، دير 230,000، راهي tendance هاد la couleur. هنا تاع العسل، تاع المخللات، تاع les épices. هنا في ال côté هذا يعني côté تاع les épices. شوفوا هادو تاني يسخفوا يسخفوا، يعني هادو اللي جاي في البونبون في ال blanc هايلين. عندنا هادو تاني تاع الزبدة حاطينهم ب90,000، هادي 220، voilà، parce que الوحدة تاعها كبيرة، وهادي الصغيرة اللي ما عندهاش الاخر تاعها الموس تاعها هذاك اللي باه نهزو، هذيك دير 70,000، انا كنت شريتها ب80,000. هنا تاني هادو تاني عندي منهم، هادو من اللي شريتهم انا عندي مده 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 من اللبايه، زدت لقيتهم حطوهم. Voilà، هنايا هادو، هذا الطاس 230 ولا 260، voilà، جاني يعني غالي بزاف وقولوا لي نتوما. هنا شوفوا انا سرقت لكم لقطات لقطات. هذا ال chariot تاع الخضرة هذا يدير ب600,000، اللي ما عندهمش خزاين يعني يحتاجوه فيحطوا الخضرة تاعهم. انا عندي يعني بلاصة الخضرة درتو في الخزاين. هنا les marmites وين حاطين اشكال ويعني و qualité، chaque وحده يعني عندها style تاعها. كنت شفت في بسكرة واحد الموديل هكا هبلت عليه ما لقيتوش تم. هنا هادو تاني تاع les verrines، هادو في 6 ب18,000، حاجة مليحة يعني تاع كل يوم، تاع flan تاع كريم. وليت هنا في ال côté تاع الصحونة، كاين هنا مخلطين يعني كل موديل وزي، يعني ما تلقايش série مع بعضها، يبيعوا بالقطعة. الصحونة 20,000، 23,000. وما ننساوش أنهم تاني في ال période تاع رمضان رايحين على بالهم باللي الناس تتجه بزاف للأواني، ولهذا يبداو الأسعار تزيد شوية. كاين اللي يعني يحترم الأسعار، وكاين اللي يحب يعني يستغل الفرصة. يعني هذه هي التجارة، تلقاي فيها المليح والحاير. هنا هادو تاع الريشة، أنا بالنسبة ليا ما نحبش هاد الشكل تاع الريشة، مانيش عارفة، ولكن يعني أذواق. ما. برك حبيت نعتلكم واش كاين في السوق واش كاين اصلا في supérette إيلاف. هادو اللي من هي في ال côté تاع ال doré، دوك الصحونه الصغار، هذا ال plateau ال noir 70,000، 90,000، شوية شوية يعني زايدين. الصفايه هذه ديت منها دير 17,000 normalement، ديت منها وحده. Bon، هنايا ال côté تاع الطواجن كيما راكم تشوفوا خرجوا des modèles جدد، هادو تاني عجبوني، موديل جديد وهايلين. كاين اللي جايين هكا بالعرض وكاين جايين دائريين، 350 normalement ال prix. حاولت نقرب قدر المستطاع انه مانيش راح نشفع الاسعار البنات كامل. Voilà، هادو لقيتهم ب27,000، كاينه كبيرة وكاينه صغيره. صفايات هادو تاني كاين فيهم من الصغيرة حتى الكبيره، ال moyen والكبيره. انا ديت ال moyen هنايا ب35,000. هام صفايات تاني هادو اللي خرجوا جدد، كاين فيهم l'argenté وكاين فيهم ال doré. انا جبت ال doré، راح تشوفوها في فيديو مشترياتي المقبل ان شاء الله. تابعوني فقط وراح تشوفوا مشتريات اللي كنت شريتها من عدة محلات ودرت لكم عليها فيديو. هذه المشتريات خاصة لشهر رمضان، تغيير كما نعرفوا دايما. شوفوا هنا هذه تانية قلبي عليها، ان شاء الله ربي يقدرني ونجيب. حبيت نجيب طاوة وببوطة صغيرة، السعر تاعهم يتراوح ما بين 350 400، هايلين ويسخفوا. هنا ال côté تاع الفناجل، هنا درت انا شريت تاع التاي الواحد ب18,000. في ال côté هذا حاطين الحوايج تاع اللي تخليو الحاجة سخونة كما راكم تشوفوا. انا عندي ما شريتش، عندي من هادو ندي فيهم الماكلة لولادي كي يروحوا يقراو، بما ان رانا نخدمو نهبطوا الولاد معانا، الله غالب الظروف جات هكا، نهبطوا لهم غداهم ساعة على ساعة معانا. مع فصل الشتاء راهو كل شيء يبرد، يعني حاجة ما تقعد تحافظ على درجه الحرارة. الايامات هادو جا البرد بزاف. هام الصفايات اللي كنت قلت لكم عليهم، هادو يديروا 80,000. انا جبت وحده جاية بالعرض هكا ماهيش دايرة، ملاح هايلين هكا نتهنى من بلاستيك. وهادو هنا تاني لقيتهم، وشنا كنت شريت من بسكره، مش من بسكره، voilà هادو لقيتهم في بسكره، ولكن انا شريتهم من La Surprise. راح ندير لكم كما قلنا فيديو تاع مشتريات وراح نحط لكم الاسعار، يعني حتى لكان هنا ما شفتوش الاسعار bien، بربي ان شاء الله في الفيديو تاع المشتريات تلقاو الاسعار كما كان الحال. هام les corbeilles اللي كانوا قبيل ما شفتوهمش bien. وهادو هنا تاني راني نعتلكم فيهم اللي كان قلبي عليهم، والحمد لله كتب ربي وخيرت موديل وشريته. هنايا لقيتهم عندهم في بسكره غير ب320 normalement. هذه هي. ومن بعد رحنا باه نكملوا المشتريات تاوعنا. كما كنت حطيت لكم فيديو من قبل تاع فيديو مشتريات وتحضيرات رمضان، هنا غير لقطات برك. وهذا هو الفيديو تاعنا تاع المشتريات، plutôt تاع جولة في إلاف. راح نخليكم على خير وعافية، ونتلاقاو في فيديو مشترياتي بإذن الله تعالى. خليوا لي تعليقاتكم واش حابين يعني بالضبط يعني نهضروا في الفيديو، وراح نكونوا ضمن الموضوع يعني نتكلموا من كل النواحي يعني. في أمان الله.